كنواعدك الا تبعتي هذا الفيديو من الاول حتى الاخر غتعلم كيفاش غتصور 65 دولار اللي هي 650 درهم على كل شخص جبتيه لهاد الاستضافة ديال Bluehost. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش شنو هو Bluehost، Bluehost استضافة المواقع الاخوان فحال ال hosting وبزاف ديال الاستضافات الاخرين. المهم هذه كتقدم لك 65 على كل شخص، 65 دولار اللي هي 650 درهم. تصور انت تجيب غير واحد 10 في الشهر بال trafic مجاني. غنشرح لكم كلشي في هذا الفيديو هذا، و trafic مجاني، ما عليك غير تعطينا شوية الوقت باش تفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر باش تستافد ان شاء الله كيفاش غتجيب trafic مجاني. وبالنسبة لرابط التسجيل خلي لك في صندوق الوصف، ولا كتجي غير لجوجل كتكتب Bluehost affiliate، Bluehost affiliate، وكتدخل ليها الاخوان بحال ما هكا، كدير join وكتعمر المعلومات ديالك باش تاخذ ال link باش تبقى تروج ان شاء الله بالطريقة اللي غنشرح لكم. بالنسبة للطرق الاخوان قلت لكم كلهم مجانيين. انا مثلا غنجي غير لهنايا ال impact عندي، حيت انا مشارك بال impact الاخوان. بالنسبة للناس اللي بغاو يشاركوا بال impact، دير حساب في ال impact. هنا كيقول لك شي 65 دولار على كل واحد. كندير هنا create link، وممكن ندير غير create بحال ما هكا، ممكن كيطلع ليا نيشان هو هنا. الا جينا الاخوان غندخلوا لهذا ال link هذا اللي كوبيناه ولا اللي كرييناه دابا ديال الموقع، غندخلوا ليه باش تشوفوا الاخوان. هنايا ما غاديش يبان لكم الفوق، ولكن هنايا كيعطيك ال campaign وال username ديالي. هذا الرابط دابا شوف، هذا هو الرابط، هذا الرابط دابا نبارطاجي انا مع الناس، اي واحد شرا منه غنربح انا 65 دولار. بالنسبة للناس اللي غيقول لي خصو يشري بواحد 10000 درهم ولا 8000 درهم باش تربح انت داك الثمن، لا، اجي تشوف معايا الخطط والاسعار. نكليك انا هنا على الخطط والاسعار، كيشتي هنا ال plans، ال prices. الا كليكينا عليها، علاش؟ باش يطلع لنا ال prices مناش كيبداو الاخوان. نشوفها كيبداو من 4 دولار للشهر. ممكن بنادم تصور انت تجيبو يشري غير ب4 دولار وكيولي انت رابح عليه 65 دولار. تقولي اش مربح عندهم؟ اجي نوريك اش مربح عندهم. كتجي الخطة الاولى كتبدا من 2 دولار وانت طالع حتى 13 دولار. اش مربح من عندهم؟ حيت هذه استضافة، بنادم ملي تيجي يدير الموقع ديالو غيبقى يجدد كل عام ولا كل شهر غيبقى يجدد الاستضافة ديالو، فهمتيني؟ هذا هو الربح اللي عندهم هما، يبقى يجدد. مثلا دار الموقع اليوم ممكن ينجح لي داك الموقع يخليه مدى الحياة، اذا غيبقى يربح هو، هاد صحاب الاستضافة غيبقاو يربحوا. هذا هو الربح. كيفاش غنجيبو ال trafic؟ تبع معايا الفيديو. غتجي اول حاجة الاخوان بالنسبة للناس اللي عندهم موقع الكتروني، دائما تنقول لك موقع الكتروني مزيان. غنجيو هنا الاخوان لجوجل، شوف كنكتب غير Bluehost review، Bluehost review، كيطلعوا لي مقالات هنايا، تيطلعوا لي هادشي، كيطلعوا لي هاد المقالات. اش كندير انا؟ كندخل المقال فيهم اللي بنت ليا مقاده ومقاده المعلم، كنسخ الكلمات ديالها وكنعاود الصياغة ديالهم على هاد الشكل اللي داير انا في الموقع ديالي. كما كتشوف داكشي مرتب وزوين. و get started now، وكندير الرابط هنايا اللي دخل بغا يدخل الموقع تيلقاه هنا، دير المميزات ديالهم وكل شيء، ودير الرابط وكل شيء، اي حاجة بغى يقراها بنادم على الموقع تيلقاه هنا. وتم الاسعار هنايا مبين ليه الاسعار وكل شيء. get started عاوتاني تابعه فين ما مشى كيلقاها. وهنا كل شيء كتبوه هنايا. فين كتلقى هذا الشيء؟ قلت لكم ساهل، كتجي غير سميتو، كتجي غير لجوجل كدير هنا كتلقى مقالات وكتهزهم كتعاود اعاده الصياغة. déjà شرحت لكم فيديو كيفاش تعاودوا الصياغة باش تربحوا من AdSense. كما كتشوف الاعلان ديال AdSense هما طالعين عندي في الموقع، وتربح من ال affiliate مزيان. ملي كتفهم الطريقة الاولى هادي كيجيني انا trafic من جوجل، الناس كيقلبوا على هاد ال review، على هاد ال Bluehost، كيقلبوا عليها في جوجل، تنطلع ليهم انا. وممكن كيما طلعوا من ليا هاد الناس، كيما كتشوف كيما قلبت انا على هاد الناس وطلعوا ليا، انت ممكن تطلع في الصفحة الثانية، ممكن الصفحة الثالثة، ما غاتجيش وتفوت هاد الناس في الصفحة ديالهم ويطلع انت قبل منهم. علاش؟ حيت هما سابقينك وكاتبين هذاك الشيء قبل منك، ولكن انت مع المدة غتطلع انت مزيان. هذه الطريقة الاولى. الطريقة الثانية كنجيو الاخوان سميتو، كنجيو اليوتيوب، كندير حتى هي Bluehost review، كيطلعوا لي فيديوهات. ملي كيطلعوا لي فيديوهات اشنو كندير انا؟ بغيتي تاخذ اي فيديو هنا خذو، ما عندكش المشكل، كتيليشارجيه ياك وكتعاود ترفعو على قناة، كدير واحد القناة بشي سميه كترفع على هذاك الفيديو وكتحط الرابط ديالك في صندوق الوصف. هادو كلهم هاد الفيديوهات مراجعه، دايرين مراجعه وتيروجوا للموقع. انت غتاخذ الفيديو وغتروج انت الموقع ديال Bluehost على بهذا الفيديو هذا وفي ديك القناة، وكيجيك ال trafic. شوف المشاهدات الاخوان اللي جيتي المشاهدات كتشوف. يكونوا رابحين تبارك الله فلوس. هذا 19000، هذا 6000، هذا 69000، 6000. اذا كاين مشاهدات. بغيتي انت تتفادى المشاكل، كتجي لهاد الفلتره كتكليكي عليها، كدير هنا الترخيص. هاد الترخيص هادي كتكليكي عليها، هادو مسموح لك الاعاده الاستخدام ديالهم، هادوك مسموح لك تعاود تستخدمهم في القناة ديالك. هادو كلهم اللي طالعين لك هنا ممكن تعاود تستخدمهم، ما عندكش المشكل. اخذ اي فيديو عجبك هنايا وعاود الاستخدام ديالو، ما عندكش المشكل. كما قلت لكم، كتاخذ الفيديو اللي عجبك كتيليشارجيه. كاين بزاف ديال المواقع والتطبيقات اللي كيتشارجيو لكم الفيديوهات في من سميتو من اليوتيوب. انت كترفع فيديوهات، دير واحد ستة الفيديوهات وعاود رفعهم على القناه. ممكن واحد الفيديو يطلع، عرفتي، تصور انت غير شي فيديو يطلع مزيان ويجيب لك مشاهده، بحال مثلا هذا اللي جايب ليه 19000 ولا هذا 69000. تصور انت نديرو سيدي غير 1000 واحد شرا، ما نديروش كاع حنا 60000، نديرو سيدي غير 9000 هما اللي شراو ديك 60000 يتفرجوا في الفيديو، وضربها انت في 65 دولار، شحال جابت لك؟ راه فلوس الاخوان، والطريقة راه ناجحة 100%. واستغلوا هذا الموقع ديال بلو هوست الاخوان. انا déjà شرحت لكم بالنسبة للناس اللي قالوا لي بغاو ال trafic، انا شرحت لكم من غتجيبوا ال trafic بشكل مجاني. بغيتي دير اعلانات، دير اعلانات في جوجل ادز ولا في اليوتيوب نت ولا في فيسبوك. انا دابا شرحت لك غير الطرق المجانيه، وكنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو هذا. اي حاجة ما فهمتوهاش، كما كنقول لكم جميع الحلقات ولا الفيديوهات، ما تنساش تواصل معايا في الانستغرام ولا في التعاليق، كنجاوب على كل شيء. وبالنسبة لل impact، تسجل انت بال impact ولا تسجل، كتكليكي هنا. ضروري يكون عندك واحد الحساب في ال impact. طريقه التسجيل في ال impact راه ماشي صعيبه، هي ال impact.com الاخوان. كتسجل في ال impact، déjà انا مسجل في ال impact. بغيت نشرح لكم شي فيديو على طريقه التسجيل، قولوها لي الاخوان. وكاين بزاف ديال المواقع بحال ال impact، كاين ادميتات déjà شرحتو لكم، كاين مواقع اخرين حتى هما كيخدموا بنفس النهج وبنفس الطريقه. هذا هو الفيديو ديال اليوم، وكنتمنى ان شاء الله تستافدوا منه الاخوان. خدموا بهذه الطرق هذه، راه غتحققوا منها ارباح ان شاء الله. وبسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد وشرح جديد ان شاء الله.